أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون. أفرأيتم ما تمنون. أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. أفرأيتم ما تحرثون. أفرأيتم ما تحرثون. أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون. إنا لمغرمون. بل نحن محرومون. بل نحن محرومون. أفرأيتم الماء الذي تشربون. أفرأيتم الماء الذي تشربون. أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم النار التي تورون. أفرأيتم النار التي تورون. أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم. فسبح باسم ربك العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون. أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. أفرأيتم ما تحرثون. أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون.
بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العظيم.